السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ إلى شرح جديد. هاد المرة خاص بالدوسي ديال ترافو دو فان ديكزارسيس في السلسلة ديال باساج تيست جي او لا فاريونت 1. دونك من بعد ما خدمنا تريتمون دو سالير وخدمنا لي زوبيراسيون كورونت، جا الوقت باش نخدمو ترافو دو فان ديكزارسيس الجزء الأول، واللي غيكون خاص بكل ما يتعلق بلامورتيسمون. دونك غنخدمو الأسئلة الخاصة بلامورتيسمون، خدموها بشوية لينا ونفهموها كل سؤال على حدة. الوغ خليكم معايا نمشيو ونبداو على بركة الله. اهلا بكم من جديد. الوغ بداو على بركة الله. À l'inventaire, le chef comptable de Biscuitech vous remet les renseignements suivants. Extrait de la balance avant inventaire. Attends, on a l'extrait. Attends, on a des informations sur les immobilisations l'EDNA, qu'il y a un frais de construction, qu'il y a un matériel de transport fait Toyota et Seat, ou qu'il y a un matériel informatique fait caméra et ordinateur. Ou Galolina, la voiture Seat a été cédée le 14/9/2017 pour 120 000 dirhams contre chèque bancaire numéro AK 45 787. Aucune écriture n'a été passée le jour de la cession. Donc هادو هما المعطيات اللي عطاونا. نجيو نشوفو les questions. Calculer le cumul d'amortissement du matériel de transport au 31/12/2016. اولا خاصني نلاحظ ان اكستري دو لا بالانس افون انفونتير، يعني مازال ما دارت لانفونتير في 2017. اش كتعني افون انفونتير؟ كتعني هو ان لي مونطون اللي كيتعطاوني في داك البالانس لي افون انفونتير راهم دي مونطون قبل من ندير لانفونتير في 2017، وبالتالي لي مونطون ديال 2017 راهم ما داخلينش، يعني اخر طرافو دو فان ديكزارسيس اللي داروا في هاد البيلون اللي عندي هما ديال 2016، يعني هاد لي مونطون راح حدهم 2016، اما 2017 راه ما داخلش لان هذا افون انفونتير. دونك مطلوب مني نحسب الكيميل دامورتيسمون ديال الماتيريال دو ترونسبور، وانا كنعرف ان الماتيريال دو ترونسبور كيتكون من طويوتا والسيات. فوالا، وكل واحد ولا دات ديالو فاش دخل اللي كيتشاركوا فيها غير لوطو او المود دامورتيسمون. فوالا، دونك هنا فين غادي نحسبوا مسائل ديال لامورتيسمون. الوغ السؤال الاول هو الكيميل دامورتيسمون. دونك غنديروا السؤال الاول كيميل دامورتيسمون. انا عندي في لامورتيسمون عندي قاعده وحيده لا اقل ولا اكثر كتخدم في جميع الاسئله. كنبقى غير شنو غادي نحتاج في ديك القاعده. القاعده شنو كتقول ان لا دوتاسيون دي كتساوي لا في او، يعني لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا ان سور 12. وكل سؤال شنو غادي نحتاج انا من هاد القاعده ديالي. دونك انا طالبين مني الكومول، يعني طالبين مني الدوتاسيون من نهار بدات ديك، من نهار دخلو ديك الماتيريال دو ترونسبور حتى 2016 ل 31/12/2016، بما ان لا بالانس افون انفونتير. دونك كنجي كنشوف قاعده كنطبقها. اش كتساوي من لا دوتاسيون؟ بما ان الماتيريال دو ترونسبور عندي فيه التويوتا والسيات، دونك غنجمع الدوتاسيون ديال التويوتا وغنجمع الدوتاسيون، غنحسب الدوتاسيون ديال التويوتا ونحسب الدوتاسيون ديال السيات ونجمعهم بجوج. دونك كنجي الدوتاسيون ديال التويوتا. اولا خصني نعرف شحال ضربات من شهر. امتى دخلت هي؟ دخلات في لو 1 4 2015. دخلات في لو 1 4 2015. دونك كنجي كنحسب عندي 2012. هادشي كنحطو في الوسخ، مثلا الا ما كنتش كنعرف نحسب بكالكولاتريس. 2012 2013 2014 2015 2016 et 2017. فوالا، دونك امتى دخلت عندي انا التويوتا؟ دخلت في 2015.
شحال ضربات في 2015؟ في 2015 غادي نجبد كالكيلاتريس ديالي. دونك شحال ضربات في 2015؟ في 2015 ضربات دخلات في لو موا 4، ها هي امام ديالنا دخلات في لو موا 4. دونك 12 moins 4 est égal 8 plus 1. علاش بلس 1؟ علاش درت بلس 1؟ لان داك لو موا 4 راه داخل محسوب. دونك ضربات حسب غير بيدك وشوف شهر 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دونك 9 ديال الشهور ضرباتهم في 2015 وبالتالي ضربات 2012 ضربات 12 شهر في 2016 يعني كملات العام كله. شحال التوتال؟ هي 9 زائد 12 هي 21 شهر. دونك دابا عرفت بلي ان هاد الطويوطا ضربات عندي 21 شهر. دونك سهل باش نحسب. اش كتساوي؟ الثمن ديالها هو 300 ألف درهم كاين في المعطيات. لوطو هو 20% كاين في المعطيات. ان هي 21 سور 12. شحال كتساوي؟ كتساوي 105 ألف. دونك لا دوطاسيون ديالها هي 105 ألف. نفس الامر غنجيو دابا للسيات. السيات هي خصنا نعرفو شحال ضربات من الشهر. امتى دخلت؟ دخلت في 4 2014. دونك ضربات 9 شهور. قلنا اللي كتدخل في شهر 4 راه ضربات 9 شهور. دونك 9 شهور في 2014 12 شهر في 2015 12 شهر في 2016. شحال التوتال؟ 12 في 2 هي 4 24 زائد 9 شحال؟ ضربات 33 شهر. دونك 33 شهر تساوي دخلات ب 200 ألف درهم فوا لوطو اللي هو 20% فوا 33 سور 12 شحال غتعطينا؟ 110. دونك 110. دونك دوتاسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور هو الدوتاسيون ديال التويوتا زائد دوتاسيون ديال السيات. شحال كتساوي؟ 215 ألف. دونك السؤال الأول هو 215 ألف. متفقين؟ نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قالك ديتيرميني لا دات دونتري دو لورديناتور. رجعوا لورديناتور. فوالا لورديناتور هو الأخير في الطابلو. عطاونا الثمن شحال شريناه، عطاونا لوطو، عطاونا المود دامورتيسمون، ولكن ما عطاوناش امتى دخل. دونك في هاد الحاله شنو مطلوب مني نجبد باش نعرف امتى دخل؟ واحد الحاجه امتى دخلت يكفي انني نعرف شحال ضربات من شهر. الا عرفت شحال ضربات من الشهر غنعرف شحال امتى دخلات. صافي انا في لو موا مثلا في لو موا 8 وهاد الماتيريال ضرب عندي 8 موا راه اوتوماتيكمون دخل في لو موا 1. فاهمين؟ ديال هاد العام. فاهمين؟ دونك يكفي انني نعرف شحال ضربه من شهر. دونك باش نعرف شحال ضربه من شهر يعني انا دابا كنقلب على ان في القاعده. و ان اش كتساوي في القاعده؟ ان تساوي في القاعده اش كتساوي؟ كتساوي لا دوتاسيون فوا 12 جذر الطرفين يساوي جذر الوسطين. راه غير قاعده ديال الرياضيات هادي. فوا 12 مقسومه على في او فوا لوطو. دونك هادي غير قاعده. جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين. كنضرب البسط في المقام وكنقسم على حسب شنو بغيت. انا باغي ان دونك هادي القاعده. كنجي كنطبقها. لا دوتاسيون كنجي كنشوف لا دوتاسيون اللي غنجيبها. لا دوتاسيون كنجي لا بالونس. لا بالونس اللي غتعطيني دوتاسيون ها هي ماتيريال انفورماتيك. لامورتيسمون ديال الماتيريال انفورماتيك راه هي 7000 درهم. ولكن غيجي واحد المجتهد وغيقول لي لا كيفاش حسبتي ماتيريال دو ترونسبور 7000 درهم ونسبتيها لورديناتور، مع العلم ان ماتيريال دو ترونسبور راه فيه حتى الكاميرا. غنقول لي برافو مزيان، كتلاحظ مزيان، متفق معاك.
ولكن اللي ما متفقش معاك فيه هو ان هاد لا بالونس افون انفونتير 2017، وبالتالي لي مونطون فيه حدهم حد 2016. فاهمين على هاد المساله؟ اجي شوف لي الكاميرا امتى دخلات. الكاميرا دخلات في لو 1 2017، يعني دخلات في الوقت اللي تحطوا هاد لي مونطون، يعني هي باقا نهار تحط مونطون ديال الماتيريال انفورماتيك باقا الكاميرا ما دخلاتش، وبالتالي نهار تحط الماتيريال انفورماتيك تحط الثمن ديالو راه كان غير لورديناتور اللي كنحسبوا ليه لامورتيسمون. متفقين دابا؟ دونك 7000 درهم ديال من ديال لورديناتور كنرجع وكنحطها. دونك لا دوطاسيون كتساوي قلنا 7000 درهم، ندير الاقواس كيف ما درت تما، 7000 درهم فوا 12 ندير تساوي باش السيلول تعطيني الخارج في الاخير، مقسومة على لا في او. بشحال شريناه؟ 10000 درهم، هاي انا. دونك 10000 درهم فوا لوطو اللي هو 20%، ونسد القوس. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 42 شهر. دونك هاد لورديناتور بالثمن اللي تامرت به راه ديال 42 شهر. مزيان. كيفاش غنحسب دابا 42 شهر؟ لاحظوا معايا، حنا حدنا حد 2016. دونك 2016 غيضرب 12 شهر، 2015 12 شهر هي 24، 2015 12 شهر هي شحال دابا؟ 36. شحال بقات 6 موا. دونك الا جمعتي 12 زائد 12 24 زائد 12 36 زائد 6 هي 42. دونك انا عرفت انه دخل في 2013. هاد لورديناتور شريناه في 2013. مزيان. شريتيه في 2013، شحال ضرب في 2013؟ دونك كنجي كنحسب شحال ضرب في 2013. عندي لو موا 12 في 2013، لو موا 11 10 9 8 7 et 6. دونك الشهر الاول غنرجع بالعكس. الشهر الاول هو شهر 12 هو الشهر الاول. 11 2 3 4 5 6 فوالا. دونك 6 شهور امتى جات؟ دخل في شهر 7. نتاكدوا بالكالكول بالطريقه ديالنا. الطريقه ديالنا كتقول هي 12 موان داك الشهر اللي دخلات فيه بلوس 1 هي شحال عندي؟ 6 موا. فوالا. دونك القاعده تبتات ان هاد لورديناتور دخل في شهر 7. متفقين؟ دونك شهر 7 ديالاش؟ ديال 2013. دونك سي لو موا 7 2013 دخل لورديناتور. دونك السؤال الثالث كيقول شنو طالبين منا في السؤال الثالث؟ طلبوا مني انني كالكولي لي ديفيرون دوتاسيون aux amortissements de l'année 2017. طلبوا مني نحسب لي زامورتيسمون اللي عندي. مزيان. اولا غنبدا بلامورتيسمون ديال دوتاسيون ديال الفري د كونستيتيوسيون. اش كيساوي؟ كنجي كنحسب الفري د كونستيتيوسيون بشحال؟ 60000 نضربها في 20%. دونك هي 60000 فوا 20%، وندير تساوي هنا في السيلول باش تخرج ليا شحال كتساوي. دونك 12000 فري د كونستيتيوسيون 12000 الى زدتها على 48000 غتعطيني 60000. يعني في هذا العام غيولي توتالمون امورتي في 2017 لانه داخل في 2013. متفقين؟ دونك نمشيو لامورتيسمون الثانيه، دوتاسيون ديال ماتيريال انفورماتيك. اش كتساوي؟ ماتيريال انفورماتيك كيف العاده فيها جوج ديال الحوايج.
نفس القاعدة، غير هنا فيها جوج ديال الحوايج. شنو هما جوج الحوايج؟ هما فيها الطويوطا وفيها السيات. دونك تساوي تويوتا 300,000 فوا 20%، هي 60,000 درهم. والسيات 200,000 200,000 فوا 20% فوا 9/12. اجي علاش درتي هنا 9/12 في طويوطا ما درتي والو؟ علاش زعما؟ انا غنقولك علاش زعما. عقلتي على هاد الجمله هادي؟ لا فواتور سيات a été cédée le 14/9/2017. يعني السيات راه ما كملاتش 2017 كامل، راه ضربات غير 9 شهور في 2017. متفقين؟ راه ضربات غير 9 شهور في 2017، ردوا البال. يعني كنضرب في 9 ونقسم على 12. فوالا منين جبت 9. اما الطويوطا ما قالوا عليا والو، يعني كملات العام ما قالوا والو. دونك هنا 14/9/2017 تباعت السيات، دونك ضربات 9 ديال الشهور. اذا الدوطاسيون اش كتساوي؟ كتساوي هذا دوطاسيون ديال الطويوطا زائد دوطاسيون ديال السيات اللي هي 90,000. مزيان. دابا الدوطاسيون ديال ماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك اش كتساوي؟ كنجي ماتيريال انفورماتيك عنده جوج، عنده لورديناتور وعنده كاميرا. كنجي كنحسب لورديناتور اللي هو 10,000 فوا 20% فوا 20% كتعطينا 2000. و الكاميرا غادي نديرو 15، ندير تساوي 15,000 فوا 40%، شحال كتساوي؟ 6,000 درهم. دونك دوطاسيون كيساوي هادي 2000 زائد 6,000 شحال هي؟ 8,000. غيجي عاوتاني واحد التلميذ ويسولني سؤال يقول لي عاطينك عاطينك اللوطو 20% وانت ضربتي في 40%، منين جبتي ديك 40%؟ غنقول ليه ولدي رد البال، راه المود دامورتيسمون راه ديغريسيف، وديغريسيف يعني كنشد لوطو لينيير وكنضربو في الكويفيسيون. باش كنعرف الكويفيسيون؟ انا عندي 20%، يعني اوتوماتيكمون هاد الكاميرا غتامورتي على 5 سنين، والكويفيسيون ديال 5 سنين هو 2%، هو 2 عفوا. اذا 20% في جوج هي 40%. هنا منين درت 40%؟ متفقين؟ وما ضربتش، ما درتش البروغاطا، ما ضربتش في عدد وقسمت على عدد، لان دخلات في 1/1/2017، يعني ضربات العام كله. متفقين؟ دونك هذا هو السؤال الثالث. نشوفوا السؤال الرابع شنو كيطلبوا منا. بريزونتي لو بلان دامورتيسمون ديغريسيف دو لا كاميرا. هذا سهل، طابلو كنجي دخلات في 2017 ضربات 5 سنين، غتامورت على 5 سنين. لا باز دو كالكول هي 15,000. لوطو ديغريسيف هو 40%، و لوطو لينيير هو 20%. على منين جاتنا 20%؟ غنشوفو منين جاتنا 20%. دونك الغوتوني هو 40%. دونك منين جاتنا 20% ردو معايا البال. 5 سنين شحال فيها من شهر؟ فيها 60 شهر. هاهي 5 في 12 هي 60 شهر. 60 شهر شحال غتضرب عندي من شهر في العام الاول؟ غتضرب عندي 12 شهر. دونك 12 مقسومة على 60 شحال كتساوي؟ هي 0.2. هي 0.2، و 0.2 هو 20%. دونك هنا منين جبت 20%؟ الطو ديغريسيف دائما غيكون هو 40%،
و لوطو كونستون في هاد الحالة هنا شحال غيولي؟ نعمر لوطو كونستون شحال غيولي؟ 20% العام الأول. العام الثاني غناخد 60 ونقص منها 12، لأن 12 شهر ديال العام الأول مشات في حالاتها بقات غير 48 شهر. دونك 12 على 48 شحال كتساوي؟ 0.25. دونك هنا 25%. 25%. عاوتاني الشهر الثالث العام الثالث عفوا 48 غنقص منها 12 شحال غتعطيني؟ 36. 12 مقسومة على 36 شحال غتعطيني؟ 33.33. دونك هي 33% غناخدو تقريبا. العام الرابع غتبقى 24 شهر. دونك 24 شهر هي 12 على 24 هي 0.5. هي 0.5 هي النص. دونك هنا 50% وهنا غناخدو 50%. متفقين؟ 50%. 50%. دونك دابا الغوتوني دائما كناخد الكبير. هنا شكون هو الكبير؟ هو 40%. كنعاود ناخدو. هنا شكون هو الكبير عاوتاني؟ هو 40%. هنا شكون هو الكبير؟ هو 50%. وهنا شكون هو الكبير؟ هو 50%. فوالا. هنا كناخد هادي لأنه وليت كنخدم بالكونستون كنديرها حتى هنا. دونك هذا هو البلان دامورتيسمون. 15000 لوطو غوتوني هو 40% كتعطيني 6000. الكومول هو 6000. لا في ان اي هي 9000. 15 ناقص 6000 هي 9000. كنخدم 9000 هنا كنضربها في 40% كتعطيني 3600. كنزيد على 6000 كنحطها هنا وكنقصها من 9000 كتعطيني 5400. عاوتاني 5400 كنبدا بها هنا كنضربها في 40% كتعطيني 2160. كنزيد على 9600 وكنحطها هنا وكناخد 15000 ونقص منها 11760 وكنحطها هنا. يعني لا باز د كالكول ناقص الكيمول كيعطيني لا في ان. هنا لوطو تبدل ولا 50% وليت كنخدم كونستون. دونك كناخد هادشي اللي شاط كنضربو في 50% كيعطيني 1620. كنزيدو على 11760 كيعطيني هادي. كنقصها من 15000 من 15000 كتعطيني هادي. نفس العدد لانه ولا كونستون نفس المونطون. هنا كنضربو في 50% كيعطيني هنا نفس المونطون. كنزيدو على هادي كتعطيني 50% ولات هنا توتالمون امورتي. 15000 ناقص 15000 كتعطيني صفر. ما بقاتش لا في ان او ولات توتالمون امورتي. دونك هذا هو البلان دامورتيسمون ديالي. هذا كان هو السؤال الرابع. نمشيو السؤال الخامس. بيان سور غيكون هو باسي او جورنال كذا كذا كذا. فوالا. باسي او جورنال لي دوتاسيون امورتيسمون دو لاني 2017. سهله. حسبت انا لي دوتاسيون ديال 2017 هما هادو. ها هي 12000 90000 و 8000. كنحطهم في الجورنال. كنجي الجورنال ديالي وهذا كنحط عندي دوتاسيون دو فري دو كونستيتيسيون. دونك هي 6191. dotation d'exploitation amortissement des immobilisations en non valeur. الثمن ديالها هي 12000. 12000. هنا شنو غادي نحط؟ غادي نحط امورتيسمون ديال فري دو كونستيتيسيون. ديجا عاطينو ليا هما هنا في الطابلو باش ما نضيعش الوقت في بلون كونطابل. ها هو ديجا عاطينو ليا فري دو كونستيتيسيون هو 28 هي امورتيسمون دي فري بريليمينير. انا دوتاسيون كذا كذا. هنا غادي نجمع كل شيء في دوتاسيون وحده اللي هي 6193 كوربوريل. وهنا غادي ندير امورتيسمون هي 2834 و 2835. 2834 2835. دونك هادشي اللي عندي.
كنجي هنايا كنحط شحال عندي في ماتيريال ترونسبور، عندي 90,000 وهنا عندي 8,000. شحال المجموع؟ هو 98,000. علاش درتهم انا بحال هكا؟ يمكن لي نقسمهم، ندير هادي ماتيريال امورتيسمون دوتاسيون ديكسبلوطاسيون امورتيسمون ماتيريال دو ترونسبور، وندير هنا امورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور ونحطها هنا، ونجي عاوتاني ندير دوتاسيون ديكسبلوطاسيون امورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك، ونجي نحط امورتيسمون ماتيريال انفورماتيك ونحط 8,000. ولكن انا علاش باغي ندير بحال هكا؟ راه لي زيموبيليزاسيون ماتيريال ترونسبور ماتيريال انفورماتيك راه داخلين في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك انت عندك لو شوا، سوا ديرها بحال هكا سوا تسيباري، تقسم دير هادي بوحدها وهادي بوحدها. متفقين؟ انت عندك لو شوا، هادي صحيحه والاخرى حتى هي صحيحه، الاخرى حددتي وهنا جمعتهم سو هاد لو كونت هذا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. انا ملي كيكون كاملين كوربوريل راه عندي الحق نجمعهم كاملين في هاد الكوربوريل هذا. شكون هما هاد الكوربوريل؟ عندي ماتيريال ترونسبور وماتيريال انفورماتيك. دونك هادشي اللي عندي. ممكن تزيد داك الديروغاتوار الا بغيتي تزيدو، كتجي هنايا كدير دوتاسيون نون كورونت، لان عندك واحد 6000 درهم، عندك 6000 درهم. فوالا هي هادي، هاد 6000 درهم هادي راها فيها واحد دوتاسيون نون كورونت، يعني انت كان خصك دير غير 3000 درهم، لانك كون خديتي 20% كنت غدير غير 3000 درهم هنا، ولكن بما انك خدتي 40% درتي 6000. دونك نون كورونت راه ديك ديال هذا ديال لامورتيسمون ديروغاتوار، ملي كتكون عندك ديغريسيف يمكن لك ديرها. نديروها، غنجيو غادي نحطو هنا ديروغاتوار دوتاسيون نون كورونت ديروغاتوار، غنجيو الكلاس 6.5. فوالا 6.5 هي هادي 65941 65941 dotation non courante pour amortissement dérogatoire. وكتجي كتحط 1.5 جو بونس، ما عقلتش بالضبط، كنجي الكلاس 1 1.5 دونك 1.5 13 ولا فوالا 1.351 قلبتهم 1.351. دونك كتجي هنا كدير 1.351 بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار. شحال الفرق كان؟ هو 3000. انت كان خصك تحط 3000 وليتي حاط 3000 زايده، دونك كدير لها بحال هكا. هادشي اللي كاين. السؤال اللي من بعد شنو هو؟ présenter au journal les écritures de cession de la voiture Seat. دونك غتحط les écritures de cession، وهذا هو اخر سؤال كاين في l'amortissement. passer au journal les écritures de cession de la voiture Seat. فوالا. دونك باش كنحيد واحد الماتيريال ترونسبور كنجي كندير لامورتيسمون د ماتيريال دو ترونسبور اللي هي 2834 كنحطها امورتيسمون ماتيريال ترونسبور. كنجي كنحط لا في ان ا اللي هي 6513 في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. بهذا كتخرج ماتيريال دو ترونسبور كيخرج دابا من ليموبيليزاسيون ديالي. دونك matériel de transport finalement matériel de transport classe 2 2340 donc 2340 هذه هي l'écriture ديال باش كنخرج ماتيريال شي حاجه كتامورتي عندي باش كنخرجها بهاد ليكريتور. كندير لامورتيسمون في الدي بي وكندير لا في ان ا في الدي بي. هادشي الا بقات لا في ان ا بيان سور، ما بقاتش ما كنديرهاش. وكندير ماتيريال ترونسبور. ماتيريال ترونسبور سيات شحال كانت تساوي؟ كانت تساوي الثمن ديالها 200000، يعني شحال كانت تساوي بشحال شريتها كنكتب. لامورتيسمون شحال تامورتا فيها. باش كنعرف شحال تامورتا فيها كنجي
كنشوف السيات شحال ضربات. السيات قلنا انها ضربات حد 2016 ضربات، حد 2016 ضربات 33 شهر حد 2016. دونك دخلت في 2014 الى عقلتو درنا 9 شهور، وفي 2015 ضربات 12 شهر، 2016 ضربات 12 شهر، 2017 ضربات 9 شهور. دونك 12 في جوج زائد 9 في جوج شحال كتساوي 42 شهر. دونك ضربات 42 شهر. 12 و 12 24 و 9 و 9 18، 18 زائد 24 هي 42. دونك 42 شهر كنجي كنطبق القاعدة ديالي. فوالا. او ممكن انني ناخد داكشي اللي تامورت فيها قبيله اللي لقيناها هي 110. دونك نحسبو دابا نحسبو الدوتاسيون كوميل دامورتيسمون ديال السيات. دونك السيات شحال كتساوي؟ شريناها ب200 ألف درهم مضروبة في 20% مضروبة في 42 شهر على 12 شهر كتعطينا 140 ألف درهم. دونك كنجي كنديرها شحال تامورت فيها 140 ألف درهم. لا في ان ا شحال بقات؟ هي 200 ألف ناقص 140 ألف هي 60 ألف. وكنجي كندير بما ان تباعت بشيك دونك لا بنك فلوس دخلوا لا بنك 51 كونتر برودوي دو سيسيون اللي هو نفس الرقم ديال في ان ا غير كنبدلو 6 ب7 كتولي 7 5 13. برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل بشحال بعنا؟ قالوا لينا بعنا 120 ألف درهم. دونك 120 ألف درهم اي 120 ألف درهم. فوالا. حد هنا نكونوا كملنا جميع الأسئلة ديال لامورتيسمون. نتمنى أنني نكون توفقت كيف العادة في الشرح ديال هاد الأسئلة وجاوبت عليهم بطريقة مفسرة ومفهومة. واللي ما فهمش شي حاجة أو استعصات عليه شي حاجة يراسلني عبر الموقع ديالنا أو يخلي لي كومنتير أو عبر الواتساب أو الفيسبوك اللي كان ظهر الأمام ديالكم تحت الصورة. إلى جزء آخر وفيديو آخر، أستودعكم الله.